الزهرة استمعي، واش راكم العميرات؟ استمعي، ان شاء الله تكونوا بخير. في هذا الفيديو ان شاء الله رانا رايحين نحكو على مرت الخو. اللي عندها مرت خوها سوسة منحوسة تجي تساميني في هذا الفيديو. اللي عندها مرت خوها دارت العداوة بين الخاوة تجي تساميني في هذا الفيديو. ما راناش نهضروا على نسا الخاوة الفحلات العقلات بنات الفاميليا، ما راناش نهضروا عليكم، واللي توسوست رانا عليها. ها السوسه المنحوسه يلي عاديتي الخاوه ودرتي بيناتهم العداوه، يلي خربتي بين راجلك ويماه، يلي عاديتي بين راجلك واختو، يلي عاديتي بين راجلك وخوه. ها السوسه المنحوسه يلي عاديتي بين الراجل وفاميلته، نهار كامل وانتي حرش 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 فرش حرش كرش. ها حرام عليك، واش راكي ديري؟ يماك قالت، يماك عملت، يماك ما تبغيكش، يماك تحب كامل خاوتك انت لالا، يماك تعاون كامل خاوتك انت لالا، يماك قسمت كامل لخاوتك وانت لالا، اختك جات راجل اختك، يمك عرضت راجل اختك وانت يا لالا. ها السوسه المنحوسه واش راكي دايرة؟ واش راكي دايرة؟ واش راكي دايرة؟ واش دخلك؟ واش دخلك نهار كامل وانتي تدخلي غير وين يدخل الشيطان، تدخلي غير بين الظفر واللحم. واش دخلك في الدراهم تاع العجوزة؟ واش دخلك في الدراهم تاع la retraite؟ نهار كامل وانتي تحسبي لعجوزتك شحال تخلص، مكتاش تخلص. نهار كامل وانتي تحسبي كي يجوا لعندها واش حطت لهم، واش طيبت لهم، واش مدت لهم. وكي تجي سيدة علي، هيا كي تجي سيدة علي العشية تبدايها اسيد علي اسيد علي، يماك اش دارت، يماك اش عملت، يماك اللي يماك جبدت الدراهم من البوسطه وقسمت لخاوتك وانت ما مدتلكش. اسيد علي المهبول، رحت تجري اليوم 15 في الشهر، اليوم لا تدخل la retraite تاع يماك. كاع جاو خاوتك كل يوم، جابوا السعد، جا عز الدين، جا رزقي، جاو كاع يدو الدراهم، نتايا كاع ما على بالكش. يا هذا الراجل تاعي كاع ماشي شاطرة. نوض اسيدي عليه، نوض نوض روح جيب حقك من la retraite. نهار كامل انتي تعسي في عجوزتك. واش دخلك في دراهمها؟ واش دخلك تمدهم، تصدقهم، تشطح بيهم؟ واش دخلك في دراهمها؟ ياك انتي خدامه وراجلك خدام وكافيين روحكم، الحمد لله يا ربي كافيين روحكم. واش فيها؟ قولي لي واش فيها؟ قولي لي واش فيها كي تعاون عجوزتك؟ مصطفى مسكين ما عندوش، ها اش فيها؟ مسكينه، مسكين مصطفى ماشي لاحق روحو ومرتو ماشي خدامه. واش فيها كي عجوزتك تعاون خو راجلك؟ يا اخي وليدها، اش فيها؟ مسكين ماشي خدام مصطفى، ماشي لاحق روحو، مرتو ما تخدمش. ها وشنو هذا؟ وشنو هذا؟ نهار كامل وانتي حرش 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 كرش حرش فرش. ها ياك نتوما تخلصوا في زوج، ياك نتوما راكو لاباس بيكم كافيين روحكم، علاش تتعاندوا مع اللي ما عندوش؟ علاش تتعاندوا مع اللي ماشي لاحق روحو؟ ها علاش هكذا؟ علاش نهار كامل وانتي حرش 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 كرش حرش فرش؟ يماك راهي تقسم كامل خاوتك وانت لالا. واش تقسم لكم بن عمي؟ واش تقسم لكم في هذوك زوج دورو تاع الشهرية؟ اخالتي الجوهر الله يكون معك، خالتي جوهر، اخالتي تسعديت الله يكون معك، خالتي تسعديت. الدولة عطاتنكم هذوك زوج دورو تاع la retraite باش تشرو الدواء، باش ما تقزبوش لولادكم، باش تروحوا تهنوا هكذا. كش واحد طاح مسكين في الطريق، دقاتو عثره ولا حجره، تروحوا توصلوا ليها تشرو لها كيلو السكر. الدولة عطات لكم هذوك الدراهم باش تشرو كاش جبه تاع القبايل تروحوا بها للعراس. حتى ولاو ولادكم يعسوكم مع هذوك السوسات المنحوسات اللي جبتوا لهم. خالتي جوهر الله يكون معاك، الله يكون معاك خالتي جوهر. قولي لهم خالتي جوهر كي نقسم لكم الشهرية تاع 4 ملايين ولا تاع 5 ملايين، اش يقعدني في هذوك زوج دورو؟ راكم نتوما تعسوا فيهم، راكم نتوما تعسوا فيهم في هذوك زوج دورو. كي نقسمهم لكم ومن بعد نروح نطلب، ولا تصدقوا عليا ولا نروح نسرق. 5 ملايين ما مشي يكفوني حتى انايا، ما مشي يكفوني 5 ملايين. هذه électricité نخلصها، هذا ما نخلصو، هادو ضياف، وانتم كي عاد تجوا تضيفوا عندي نطيب لكم ونخسر عليكم. منين نجيب كاع هذاك المصروف يا اخي؟ من الشهرية تاعي تاع 5 ملايين. نهار كامل نتوما تعسوا فيا، قولوا نهار كامل نتوما تعسوا فيا، ما تحشموش. السوسه المنحوسه تفرحي، شحال تفرحي كي تشوفيه زعفان مع يماه ولا مع اختو، شحال تفرحي. تموتي بالفرح، تموتي بالفرح، تموتي بالفرح كي تشوفيه زعفان مع يماه ولا مع اختو ولا مع خوه، وتبداي: ها قلت لك سيد علي، قلت لك سيد علي، قلت لك. ها تبداي تعصري في روحك وتخرجي في عروقك هكذاك خضوره يبغوا يطرطقوا. قلت لك سيد علي، قلت لك يماك ما تبغيكش، انت اللي ما عادش تامني كي نهدر لك. قلت لك يماك تبغي بوسعد، انت ما تبغيكش. قلت لك يماك تبغي ولاد مصطفى، ولادك ما تبغيهمش. الله يبارك، الله يبارك، قريتي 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 يا فروجه، قريتي يا السوسه المنحوسه، قريتي، عندك master 1، عندك ماستر 1 في التشيطين، عندك ماستر 2 في القال والقيل، عندك ماستر 3 في تخريب البيوت، عفوا، في تخريب البيوت. قريتي قريتي يا السوسه المنحوسه. نستناو نشرب شوية تاع الماء باش نطيق نكمل. العجايز، واش راه صاري فيكم؟ يا العجايز اللي عندكم la retraite، اش راه صاير فيكم؟ يا العجايز اللي عندكم دراهم الشهداء ودراهم تاع المجاهدين ودراهم تاع ضحايا الارهاب ودراهم ودراهم، واش راه صاري فيكم؟ على بالي، على بالي اش راه صاري فيكم. مشاكل كبار، مشاكل كبار راكو عايشينهم، مشاكل كبار. الله يكون معاكم. ماشي حاجة سهله، ماشي حاجة سهله، surtout كي تكون عندكم سوسة منحوسه، surtout كي تكون عندكم سوسة منحوسه في الدار. ها نهار كامل وهي حرش حرش حرش، كرش حرش فرش. ها اش تقولي خالتي الجوهر؟ لو كان دبر عليك انايا واحد الدباره، لو كان تاخذي رايي اليوم، اش تقولي خالتي الجوهر؟ لو كان تدي هذيك الشهرية تاعك وتروحي تتزوجي على روحك، ندبر لك واحد الشيخ maigri يديك لفرنسا ولا يديك لباري. اش راكي ديري معاهم؟ هبلوك، نهار كامل هما يحسبوا فيك. ها جبتي هذيك السوسه المنحوسه، نهار كامل هي تحاسب فيك، نهار كامل هي تحسب لك، نهار كامل هي تحرش. ها اش تقولي خالتي الجوهر؟ لو كان زوجك راكي عايشه مع هذوك الغوال، بغاو يهبلوك، طلعوا لك la tension، طلعوا لك السكر. ها السوسه المنحوسه، ما ترحموا، ما تخلوا رحمه ربي تنزل. يا اخي مصطفى ماهوش خدام ومرتو ماهيش خدامه، واش فيها كي تعاونوا وتشري لولادو؟ واش فيها؟ ولا نتوما ما ترحموا، ما تخلوا رحمه ربي تنزل؟ ايه باش كي تجوا لتمايا للدار الكبيرة تقعدوا تضحكوا عليه وتضحكوا على ولادو. على بالي ما تبغوش تعاونوه، ما تبغوش العجوزة كي تعاونوا، ماذا بكم يقعد ارض ارض ارض. ها يا عجبا، على زوج دورو تاع la retraite وليتو تجو عند العجوزة ما تجيبوا لها حتى حاجه، وليتو تشحنوا فيها. ماشي تشحنوا فيها، راكو شحنتوها باين، خص غير الكارطه في دار الشرع ما خرجتوها لهاش. روحوا ديروا avocat وخرجوا لها كارطه في دار الشرع، قولوا لها علاه ما كيش تقسمينا la retraite تاعك، حتى حنا نسالو في la retraite تاعك، عطينا حقنا. اش من الحق؟ يعني la retraite ولات ورث؟ la retraite ماشي ورث. اللي قال لكم la retraite تاع العجوزة ورث راه غلط. ها حبيتو تشارعوا، روحوا تشارعوا في دار الشرع، روحوا خرجوا لها كارطه، ديروا لها avocat، روحوا شارعوها في دار الشرع، قولوا بلي العجوزة ماهيش تعطينا حقنا من la retraite. ها وخالتي الجوهر، على ماش تحوس على الشهرية تاعك السوسه المنحوسه؟ الشهرية تاعك زائد الشهرية تاع راجلك تساوي 15 ولا 16 مليون، والعجوز على ماش تحوس على الشهرية تاعكم؟ ها نتوما على تحوسوا على الشهرية تاعها؟ ما تحشموش؟ ها مع كمل وانتيا حرش حرش حرش، كرش حرش فرش. ها قولي وعلاش ما تروحيش تحوسي على الشهرية تاع يماك؟ حتى يماك عندها la retraite، ولا الدراهم تاع يماك، الدراهم تاع يماك قارصين، الدراهم تاع العجوزة اللي حلوين، الدراهم تاع خالتي الجوهر مسكينه اللي حلوين. ها كامل انتيا سيد علي، يما مسكينه ما عندهاش، والله ما تخلص مليح، يماك اللي تخلص الاورو. سيد علي، سيد علي، يماك اللي تخلص الاورو، يما مسكينه عندها غير زوج دورو تاع la retraite. يا اخي على بالك بابا ما خدمش في فرنسا سيد علي. ها كامل انتيا حرش حرش حرش، كرش حرش فرش. ها علاش ما تحكيش لراجلك على المشاكل اللي كاين في داركم، ولا تعسي غير المشاكل اللي كاين في دار عجوزتك؟ قوني ها المصيبة اللي جبنا للدار، فركتي كاع الدار. على ما تحكيش لراجلك على اختك اللي سلفتي لها 10 ملايين وما رديتهم لكش؟ ها علاش ما تحكيش لراجلك على خوك اللي كلالك حقك تاع الورث وما عادش يجي لعندك في العيد، ما عادش يقيمك، ما عادش يحوس عليك؟ ولا تحوسي برك على المشاكل تاعنا حنايا، تحكيهم له لراجلك، تقصحي له قلبو على يمه وعلى اختو وعلى خاوتو. ها ايه مالك ملاح، سمحيلي. اسمحي لي، لو كان جات سيد علي تاعي فايقه، مالك ملاح، مالك كيما داروا ملاح، حنايا كيما درنا ماشي ملاح. ايه، نهار كامل وانتيا حرش حرش حرش، كرش حرش فرش. ها سيدي علي، خلوني لقيتك نهضر مع سيدي علي، خلوني نهضر دوكا مع سيدي علي، خلوني مالك السوسه المنحوسه، ربي يجيبها لها ان شاء الله. واش راهي دير الشيطين هذا لا يدير في الدار؟ خلوني دوكا نهضر مع هذيك سيدي علي. ما فهمتش انايا الزين و la taille والطول والعرض. اسيدي علي اخويا، هذيك الفقسه تاع فروجه تاعك تبدلك بعد على يماك. ها زعما سيدي علي، دوك هذيك طاقت عليك، حرشتك على يماك وعمرتك على يماك. ها شحال عندك اسيدي علي ما رحتيش عند يماك؟ قولي شحال عندك ما طليتيش على يماك؟ شحال عندك ما رحتيش لعندي؟ وليتي كي تروحي عند يماك قرعه تاع الماء تقول لك تسمع لها. بعد انت سيدي علي غلبتهم كاع، قلت لهم الرقدوا، قلت لهم الرقدوا. انت اللي كنا نقولوا عليك خرجت الجدي مقران، عندك الحكمة وعندك الاحكام. ها قلنا زعما محال بنت الناس تبدلك على يماك. ها حتى وليت تسمع لها لهذيك الفقسه تاعك، تروح عند يماك وحده تاع اليوم ما تديها لهاش. ها عاد تحلف فيك، عاد تحلف فيك وعاد تسمعي لها. قولي عاد تقول لك يماك عندها دراهم سيد عليك، ما تدي لهاش، ما تشري لهاش، هي اللي normalement تشري لك. كاش نهار هي شرات لك، كاش نهار شرات لولادك، كاش نهار عاونتنا، كاش نهار مدت لنا. ها تمد غير لبوسعد، تموت على بوسعد. انت تحبك غير كي تقول لك سيدي علي روح ديني، روح اني مريضه. انت كي تشوفك باك تبدا تشتكي، تقول لك ديني الطبيب، ديني ندير les analyses، ها اعطيلي المصروف، عاوني. ها ما تسمع ليش سيدي علي، والله راه غادي يسمع لك. ها السوسه المنحوسه واش درتي؟ غادي يسمع لك. ها سيدي علي خويا، اشحال عندك ما طليتيش على خالتي الجوهر؟ اشحال عندك ما رحتيش عند خالتي الجوهر؟ ها وليتي تروحي عندها حبه تاع اليوت ما تديها لهاش. ها قرعه تاع كازوزه سيدي تاع حمود بوعلام، سيدي دي لها مكان حمود بوعلام في يدك، عاد تبغي تشرب حمود بوعلام. اسيدي علي خويا، شحال عندك ما رحتش عند اختك؟ شحال عندك الا اختك ما تفاهمش مع هذيك السوسه المنحوسه؟ انت راجل ما تدخلش في المشاكل تاع النساء. انت يا راجل تقعد يا راجل ما تدخليش في المشاكل تاع النساء. سيدي علي خويا، شكون اللي قال نتايا مع بوسعد ولو ما تهضروش؟ هذيك السوسه المنحوسه طاقت عليكم وليتو ما تهضروش. شكون اللي قال نتايا مع بوسعد تولو ما تهضروش؟ مانيش مامنه الدنيا. سيدي علي، سيدي علي يا اخي، هما نساء ما اليوم الدقا وغدوه يولو. انت علاش دخلي روحك في المشاكل تاع النساء؟ ها سيدي علي خويا، هضري مع خوك، هضري مع اختك، روحي عند يماك، كلشي خلاص في الدنيا هذه، فهمت؟ روح كان اسمع نقول لك واحد الحاجة سيدي علي، قول لي كان روح كان انت جبد لها على ماليها، روح برك انت هدر لها كاش هضره على ماليها، شوف كيفاش تاكلك. حق ربي غير تاكلك، ما تبغيش على ماليها سيدي علي، ماشي كيما انت اخويا ما تبغيش على ماليها، تموت على ماليها. ماليها كيما داروا ملاح، ماليها ما مدولهاش ملاح، ما جاوش لعندها ملاح. يا ماليها عاد تكوفري عليهم سيدي علي، فيق اخويا فيق، ماليها تكوفري عليهم، ماشي كيما مالك كيما داروا ماشي ملاح، مدو ماشي ملاح، عاونوا ماشي ملاح، شراو ماشي ملاح. اشو السعقه ثاقي، اشو الوعقه هذه اللي جبنا للدار. سيدي علي لو كان جبتي بنت خالتي وردية والله غير ناس ملاح. انت اللي طحتي في هذا السوسه المنحوسه تخدم معاك، رحتي جبتيها عشقتي فيها، ما لقيتيش في من تعشقي يعني. خلاص كاع الزين اللي كاين في البلاد رحتي عشقتي لي في هذيك السوسه المنحوسه، خربتنا كاع المجتمع، خربت المجتمع الدولي والمجتمع المحلي والمجتمع الاقتصادي. خربت كاع الدار سيدي علي. ها كامل هي حرش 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 فرش حرش كرش. افيقي غا سيدي علي خويا، فيقي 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 من قبل ما يفوت الحال. خالتي الجوهر مسكينه والله العظيم غا تبغيك، عاد تبغيكم كاع. هلا معنا زوج دورو تاع l'intérêt تخلوها تزهى بهم شوية. عاد تبغي تروح تشوف طاكفاريناز، تبغي تروح تشوف هكذا العراسات. زهوانيه خالتي الجوهر تعرفوها زهوانيه، مضروبة في كرشها، مضروبة في حياتها، تبغي تعيش مسكينه. علاش راكم تحاسبوها على زوج دورو تاع l'intérêt؟ كي تعطيهم لكم هي مسكينه باش تعيش، واش تخلص باش تحرك؟ ما كاش منها كاع شاكو ديرو، ما كاش منها، ما كاش منها، ما كاش منها. بكري بكري الوالدين هما يخزروا في دراهم ولادهم. درك الاولاد ولاو يخزروا في الدراهم تاع الوالدين، ولاو يتعاندوا على زوج دورو تاع l'internet. مجمع سوسة من حوسه خربت بين الراجل ويماه، ربي يجيبها لها، قولوا امين. مجمع سوسة من حوسه خربت بين الخو واختو، ربي يجيبها لها، قولوا امين. مجمع سوسة من حوسه عادت بين الراجل وخوه، بين الخو وخوه، اللي عادت بين سيد علي وبوسعد، ربي يجيبها لها، قولوا امين. يا ناس يا ناس رحموا والديكم، ما تعندوش على زوج دورو تاع l'internet، كلشي يروح كلشي يفنى. على معنى اللي بردت لهم اليوم قلبهم على نسا خاوتهم، ما يفرحوش بزاف. ماشي غير في النساء الخاوه اللي كاين السوسات المنحوسات، حتى في العجايز وفي اللوسات كاين اللوسات المدسوسات والعجايز اللي خربوا الديار تاع ولادهم. لا معنى هادو نهضروا عليهم ان شاء الله في الفيديو اللاحق. المهم في هذا الفيديو انا بردنا قلبنا شوية على نساء الخاوه اللي راهم دايرين الفتنة بين الخاوه والفتنة في الديور. اللي عندها مرت خوها سوسة منحوسه تحكي لنا واش دارتها في التعليقات، وفي الفيديو اللاحق ان شاء الله. بقاو على خير.